همزة زبر أ، با زبر بان، أبا، دال ألف دو زبر دن، أبدا. همزة زبر أم، حا زبر حام، أحد، دال بيش دن، أحد. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آن لائن قرآن ٹیچر چینل پر آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں. آج کی اس ویڈیو میں ہم انشاءاللہ نورانی قاعدے کا لیسن نمبر 6 پڑھیں گے، یعنی 6 پڑھیں گے. تو آپ نے میرے ساتھ اس لیسن کو ریوائز کرنا ہے. امید ہے کہ اس ویڈیو کے بعد آپ کو یہ لیسن اچھے سے آ جائے گا. تو سٹارٹ کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. همزة زبر أم، با زبر بان، أبا، دال ألف دو زبر دن، أبدا. وقف أبدا. همزة زبر أم، حا زبر حام، أحد، دال بيش دن، أحد. وقف أحد. همزة زبر أم، خا زبر خام، أخان، ذال زبر ذن، أخذ. وقف أخذ. همزة زبر أن، ذال زير ذي، أذي، نون زبر نان، أذينا. وقف أذين. همزة زبر أم، ميم زبر من، أمن، را زبر ران، أمران. وقف أمر. همزة زبر أن، نون ألف زبر نان، أنان. وقف أنان. با زبر بان، خا زير خي، بخي، لام زبر لام، بخيلا. وقف بخيل. با زبر بان، را زبر غان، بران، را زبر غان، براران، تاد زيرتين، برارة. وقف براران. جيم زبر جان، عين زبر عن، جاعان، لام زبر لام، جعلان. وقف جعل. جيم زبر جم، ميم زبر من، جمن، عين زبر عم، جمع. وقف جمع. حا زبر حام، سين زبر سام، حسن، دال زبر دان، حسدا. وقف حسد. حا زبر حام، شين زبر شام، حشن، را زبر رام، حشرا. وقف حشر. خا زبر خام، شين زير شي،
خاشي يا زبر يا خاشيا وقف خشي خا زبر خام لام زبر لام خالان قاف زبر قام خلقا وقف خلق خا پیش خو لام زیر لی خولی قاف زبر قام خلقا وقف خلق ذال زبر ذان كاف زبر كان ذا كان را زبر را ذكرا وقف ذكر را زبر غام فا زبر فان رافان عين زبر عام رافعا وقف رافع را زبر غام قاف زبر قام راقام با زبر بان راقابان تاد زيتين راقبة وقف راقبا سين بيسو را بيسرو سورو رادو بيسرون سرور وقف سرور سين زبر سام فا زبر فام سفا را زبر را سفران تاد زيتين سفرة وقف سفرا صاد بصو حا بشحو سوحو فألف دو زبر فن صحفا وقف صحفا واو زبر وان سين زبر سان وسان طا ألف دو زبر طن وسطا وقف وسطا طا زبر طام با زبر با طابا قاف دو زرق طبق وقف طبق طا زبر طان با زبر بان طابان قاف ألف دو زبر قان طبقا وقف طبقا طا بيشطو واو يادو زبر بن طوبا وقف طوبا عين زبر عام با زبر بان عبا سين زبر سان عبسا وقف عبس عين زبر عام دال زبر دان عدان لام زبر لام عدلا وقف عدل عين زبر عام لام زبر لام علان قاف ذو زرق علق وقف علق عين زبر عام ميم زبر مان عامان دال ذو زرد عمد وقف عمد عين زرعي نون زبرنان عينان با ألف دو زبر بن عنبا وقف عنبا غين زبر غام با زبر بان
غابان را زبر ران غباران تدو پیشتون غبراتون وقف غباران فا زبر فام عين زبر عام فاعان لام زبر لام فاعلان وقف فاعل قاف زبر قام تا زبر تان قاتان را زبر غان قاتاران تدو پیشتون قاتاراتون وقف قاتاران قا پیشقو تا زیرتی قوتي لام زبر لام قتيل وقف قتل قاف زبر قام دال زبر دان قادان را زبر غان قادران وقف قادر قا پیشقو را زیری قوری همزنگ زبر ان قوری ان وقف قوری قاف زبر قام سين زبر سان قاسان ميم دو پیشمون قاسمون وقف قاسم كاف زبر كام با زبر بان كابان دالو زير دين كبدين وقف كبد كابشكو تابشتو كوتو بدو بيشبون كتب وقف كتب كاب زبر كام سين زبر سام كسان با زبر بان كسبان وقف كسب كاب زبر كام فا زبر فان كفان را زبر غان كفران وقف كفر كافشكو فا بيشفو كوفو واو ألف دو زبر بن كوفو بن وقف كوفو بن لام بيشلو با زبر بن لو با دل ألف دو زبر دن لو بدن وقف لبدا لام بيشلو ميم زبر من لوما زا زبر زن لوما زن تادو زيرتين لوما زاتين وقف لوما زن لام زبر لام ها زبر غان لها بعد زير بن لهب وقف لهب ميم زبر من سين زبر سام مسان دال زير دين مسان دين وقف مسد نون زبرنا خا زرخي نخي را زبر غان نخيران تادو زبرتن نخيرة وقف نخيران واو زبروان جيم زبرجان وجا
دال زبر دان وجدا وقف وجد واو زبر وان سين زبر سان وسان قاف زبر قام وساق وقف وساق واو زبر وان قاف زبر قان وقان با زبر بان وقابا وقف وقاب واو زبر وام لام زبر لا ولا دال زبر دان ولدا وقف ولد واو زبر وام ها زبر غا وها با زبر بان وهبا وقف وهب ها پیش هو میم زبر من هما زا زبر زن هما زن تادو زيتين هما زاتين وقف هما زن ها پیش هو دال یا دو زبردن هدن وقف هدى अगर इस वीडियो में आपको कोई लफ्ज़ समझ नहीं आ जाए तो स्क्रीन पर आपको जो नंबर नज़र आ रहा होगा तो इस नंबर पर आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं और डिस्क्रिप्शन में दिए गए नंबर पर आप हमसे भी कांटेक्ट कर सकते हैं और ऑनलाइन कुरान करीम पढ़ने के लिए भी हमसे रब्ता कर सकते हैं। अल्लाह हाफिज़। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।